حبايب حبايب، اريد كل واحد هسه ينزل وينطيني لايك، مالي علاقة، خلينا نوصل هذا المقطع 100,000 لايك. حبايب صدق بعد 3 ساعات هيك راح ابدي بث مباشر على الفيسبوك، راح تلقون رابط ال page باول تعليق. يلا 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 منتظرتكم، مالي علاقة، تعالوا كلكم. حبايب اللي ما يعرف شنو مناسبة هذا المقطع خلي يشوفوا الستوريات اللي نشرتها اليوم. طبعا قلت اريد متابعين يهايطون، اتحداهم، اريد انصدم من كمية الهياط، يعني اريد تدزوا لي فيديو او مقاطع صوتية تغثوني بيها على مود اتحداكم. وطبعا هاي تكملة ال story، لان شفت بعض الرسائل دازيلي بس كتابة، بصراحة انا الكتابة ما اضوج منها ولا انقهر ولا شيء، بينما الفيديو والصوت شوية له تأثير، يعني شوية شوية. خلينا نشوف ايش بيدعبون. تسمع صوت؟ يلا والله تسمع لا. صوت؟ لا. انا قلت له دعبول وقتك راح، دعبول راح وقتك. عشان شو كتبت له؟ دعبول راح. زعلوا. عمي شو اسوي له؟ زعلوا راح وقتك. انا يوم نمت والله. خلينا نشوف هل ادري بيك تخافين، شنو مرعك مرع يمه يمه، خل اسمع. يمه بعد المرعب معي خوف. ولا تخافين؟ تعاي علي كيدي 8، لو ترحين على الكيد 2. تعاي تعاي، اذا ما خليك على الصفر مو تقدرين على المنوب. تعاي تعاي انت تعاي. إيه. يلا يلا، احتياط احتياط احتياط، ما غثيتني اسفه. يمه يمه هذا شنو؟ يمه غير صقاركم، غير اكو اقوى واحد الزلغي، ما توافقون علي، خاف افجركم مو؟ عن شنو؟ والله غلط مع الثانية. ريت البوتي، البوتي جايب هذا عودي زامط زعطوط دعبول. يا غير قلت لك بالطاوة. يحكوا عن دعبول. انت تخاف بس ولا دعبول توافق شو عندي؟ على اي واحد. تعال تعال خل. تعاي تعاي تلعبين وياي اليوم ولا شقت شق حسين؟ تعاي أوي. ادز لك لايده وتلعبين وياي. اليوم اموتك، اليوم اكلك اكل، اليوم اكلك بدون خبز، هيك اكسر عطان وتتكسر. الدعبول النسخه المو محسنه. طيب انا يلا انا عند روم، لو انت عند روم عادي نلعب، انا عند روم. لا والله ما عندي روم، هذا دعبول النسخه المحسنه على قولتك. صح، حتى موتك تموتك اليوم اكلك اكل رد. تتشمر تتدم بعد خالد. هلا انت ابوها حبيبي؟ ادري بربك. إيه، أموت عليك. كيديك واحد، كيديك واحد وجاي يشمر، صدق تحكي؟ جلاد انا. وين اللي يشمر؟ وين هالبوتات؟ هذا البوت، هذا البوت يشمر. تعال تعال شوف، دعبول كيدية واحد، دعبول. مستحبيك المستودع متى؟ يلا يلا دعبول، ضيفه يما، ضيفه دعبول، يما. ضيفه ضيفه، خلينا يما، نتونس، ضيفه يما. ضيفه دعبول. شو انت تشمر؟ بس أنا صورتك بوت. وين لاقيها؟ من البالة اشتريتها منك، انت مو تبيع بالة؟ مكتوب محل دعبول للفالة الرجالية. في منتصف الجبهة سكتني. ضيفه ضيفه، هو يريد يندعس خطية، يعني والله خطية. يلا أنت بوت، هتوافق أنت حبيبي. نوب وبوت وما توافق على الطلب. دعبول كيدية أعلى منك، تخيل دعبول هذا النوب كيدية أعلى منك. عادي هسه اجلسكم. والله؟ يلا، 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 يلا. يا معود، يا معود، يعني شلون؟ رجع صوتك، رجع صوتك. رجع صوتك يا هلا، معود. هلا، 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 هلا. بابا راح من يمي. يلا، الله وياك، الله وياك. هلا. اي والله فريز هذا صوتك يسوى صوت ولكم الناس. والله العظيم ولا اسمع وينه من وراك دعبول. برتغالي. ولكم نكمل الاغنيه النوبك تلي. ولك شنو انطيتك مجال عبالك شنو؟ ولك انت ما تموتين. هاي شنو هاي؟ شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ لا لا ما قلنا هيك، ما قلنا هيك. هذا يسموه تيم ورك، تيم ورك. ها ابو البوت. لا ابو الباله، يا هو. لا ابو الباله، ابو الباله. طفري، طفر، طفر. الباله. بينك 900 900. ابويا. بينك 900. جابني هيك شوت. البلاسات مالتك من باب الشرجي. ها شوف وين عود بحق. ولكم ليش طيتونا طار؟ لفاح الطاوة هيك شوت. يلا والله. تعالوا لك. يلا. ريحة ريحة بلد. شنو ما تقول لي؟ لا قلت لك كتلة، قلت لك. بعد وقت، بعد وقت دعبول، كان خليته فد شوية. لا تتحدى بعد، لا تتحدى. سوى يرقص، يرقص، يرقص. Freeze freeze، طرده وخله دز لمرت اللخ. ما يسمعنا، ما يسمعنا. رونالدو رونالدو. انت البل انت ابو البارات، ابو البارات. لك هاي الشقة صار لك كم يوم لابستها، حمضت علي. ارفع بك. رونالدو رونالدو عطني حبيبي رونالدو، بس قول التوبة بعد ما هاي يطعم وتروح. جاب توبه قنيقر وتوبه ام اللبن. انا ضربتك هاي راح اطردك. هذاك يلا في مولد. هذاك حشيش ريراندا، اعتذر منك. ايه حبيبي حبيبي، شقه شقه. ريراندا انا اشتغل وياك وعلي والعباس، حتى انا الشقة وياك ادري فيكم، لان كل مقطع هيك تسوي. يلا راح نجيب ما بغيرك رونالدو. يلا ريراندو. يلا حلو. عمي ريتا انت bot ما بيج حل لعب. عمي تعالي لعبي وياي، اني ماخذ conqueror مال season 12 13 14 15. عمي تعالي لعبي وياي لواعب، انت bot تعالي تعلمي مني. اني الاسطورة، يعني ما اريد اتفيك هواية مثل كاتب مالتي ما تخلص. ما عمي انت بس تعلمي مني اللعب وهاي. يقول مثل ما تخلص، مثل كاتب ما تخلص يا معود. مو بالسكنات يا معود. مع هذا يلا تعال روم تحدات. يلا تعال يمه سأل السحل والكعبة. يمه يلا تعال منوب، يلا انا اسحلكم سحل، سأل السحل والله. اسيادكم اسيادكم. ما شكو والله. عيد المسجد، عيد المسجد الخير. يلا تعال منوب، يلا انا اسحلكم سحل، سأل السحل والله. اسيادكم حق الله غير تسحيل المستودع فيه وطعين حظ حظي. شايط خاطر ربي، شيل شايط خاطر ربي. اليوم اسوي طلايب وياك. شنو؟ طلايب طلايب طلايب. ساعة شاي اذا ما جيت روم اسالك ريتا. مهارتنا الطلايب. قبلي قبلي بس تجي قوة. شلونك ريتا؟ شو اخبارك؟ والله رشدات راح اموت ريتا، رشدات والله رشدات. يلا شبيش تطين بس المتابعين شداه تاني من انتقام. دزت طلب صداقة على البوبجي على حساب ريتا مسار 72. والله واني فقير وريشدات يا رب، ريشدات راح تروح ريشدات. الو الو اقول لك ما تنشرين حساب، اريد العب وياك. خوش العب انا بس bot، بس اريد اطش. خوش العب بس bot والله. وفد واحد طايح حظاني بس ما افطش. شو اسمي تابعيني شي صخام بلكي طشن تخوش بنية مبين عليك. ايش قد ادز رسايل ما لا تنشريني لا هاي لا صخام. قلت هسه تشحن لي وعلي كاتني الفقر هالايام، حتى season ذاك يوم شحنت بدي انا ولمس والله. شحنين صخام الطام. شو اقول تريدين بصمات؟ ادري بي كانوا ما تفتحينهن لذلك ما ادز بصمات. يلا يلا شحنين صخام الطام نشرين. يقولوا هذا خوش وليه. انا من البصرة هسه قاعد بالشارع ابشرك والله اهلي طارديني. يلا يلا نشرين بروح الزاهر. دعبول دعبول راح اجيب لك بنيه، راح اجيب لك بنيه خوش. بس تنقل لها مرتبطات. لك شو اسوي؟ بس تنقل لها مرتبطات ورايح اشوفها وين. طبعا على الرغم ان انا عايفة اللعبة صار اكثر من 3 اشهر، بس اذا دخلت وياك room ابقيك على الصفر حبيبتي، اسحلك السحل. okay دزت ال ID مو هسه حبيبتي، نشوف من يسحل منه. كده جناين ميامي ما لي علاقة. يلا مالك علاقة؟ هلا قلبي شلونك؟ لا قلبي ولا ما ادري شنو. تعالي يا دعسك دعبول انت اسكت اطلع من الحمرا. اقول لك بعد فرقه بتراوي. اشوي هذا؟ اشوي هذا؟ يا ريتا. ها حبيبتي قولي. ايش قلتي؟ حبيبتي مو اريد ادحسك اني، دا اقول لك لا تقولي لي حبيبتي ولا ما ادري شنو. ادحسي منو؟ دعبول صرت عصبي. سمها عسل والله مو مال عسل، مال سم. يا لا ما تقدر ما تقدر ما تقدر. بالعباس اليوم فريزة حقك حرق وحق علي اليوم. ريتا اول شيء انت عارك وياهم هالمرة. دعبول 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 دعبول، روح وياها دعبول، روح وياها. شنو روح وياها؟ روح ويا فريز. انا راح اجيب الاخوذة 3 ودرع 3. لك شنو نجيب لها؟ لك شنو نجيب الاخوذة 3 ولك؟ دعبول اذا ما تقعد غير، اذا ما تقعد غير والله العظيم. ما اتفهم ما اتفهم ما اتفهم. ولك اقعد، ولك دعبول. استغفر الله استغفر الله، صوتي راح. شنو هاك شنو هاك؟ خذين خذين. دعبول. لا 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 بدون بدون. لا تعال وينك؟ ولك كاف، ولك ارجع ولك. طلعت ارتاحيت؟ رجعت. لا والله.